الحمدللہ الحمدللہ حمد الشاکرین الحمدللہ کما نقول و خیر مما نقول الحمدللہ قبل کل شیء الحمدللہ بعد کل شیء الحمدللہ مع کل شیء الحمدللہ یبقى ربنا ویفنا کل شیء الحمدللہ کما ينبغي بجلال وجهه الكريم وعظیم سلطانه القدیم والحمدللہ کما حمده الانبیاء والمرسلون والملائکۃ المقربون وعباد اللہ الصالحون وخیر مما کل ذلک کما حمد نفسه فی کتابه المکنون اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد وافضل صلوات اللہ وافضل تسلیمات اللہ وارزقہ تحیات اللہ علی خیر خلق اللہ وسراج وفق اللہ وقاسم رزق اللہ وامام حضرت اللہ وزینت عرش اللہ نبی الانبیاء عظیم الرجا امین الجود والعطا ماہی الذنوب والخطا حبیب رب الارض والسماء الذي كان نبيا وآدم بين الدين والماء نبي الحرمين امام القبلتين سيد الكونين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين المزين بكل زين المنزه من كل عيب وشيء جد الحسن والحسين در اللہ المکنون سر اللہ المحزون نور الافئدة والعیون سرور القلب المحزون عالم ما کان وما یکون سید المرسلین خاتم النبیین اکرم الاولین والآخرین قائد الغر المحجلین مادن انوار اللہ مخزن اسرار اللہ وخزائن رحمت اللہ ومواعظ نعمت اللہ نبینا و حبیبنا و شفیعنا و ملیکنا و غوثنا و غیثنا و غیاثنا و مغیثنا و عوننا و معیننا و وکیلنا و کفیلنا سیدنا و مولانا و ملجأنا و مأوانا محمد رسول رب العالمین و آلہ الطیبین و اصحابہ الطاہرین و ازواجہ الطاہرات امہات المؤمنین و عترتہ المکرمین المعصمین وأولياء ملته الكاملين العارفين وعلماء ملته الراشدين المرشدين وعلينا معهم ولهم فيهم يا أرحم الراحمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا فردا بطرا حيا قيوما مالكا جبارا للذنوب غفارا وللعيوب ستارا شهادة يرضى بها وجه الرحمن وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم قال شفيع المذنبين رسول رب العالمين محمد صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم من عمل يوم النهر أحب إلى الله تعالى من إهراق الدم وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها وإن الدم ليقع من الله تعالى بمكان قبل أن يقع بالأرض تطيب بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد
بارك الله لنا في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى ملك كريم جبار رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أبدا لا شريك له بالتصديق واصله بالتحقيق المولى الإمام الصديق أمير المؤمنين وإمام المشاهدين في رب العالمين سيدنا ومولانا الإمام أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى آله الأصحاب مزين المنبر والمحراب الموافق رأيه بالوحي والكتاب سيدنا ومولانا الإمام أمير المؤمنين وغير المنافقين وإمام المجاهدين في رب العالمين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن كامل الحياء والإيمان سيدنا ومولانا الإمام أمير المؤمنين وإمام المتصدقين لرب العالمين أبي عمرو عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أخي الرسول وزوج البطول سيدنا ومولانا الإمام أمير المؤمنين وإمام الواصلين إلى رب العالمين أبي الحسن علي بن أبي طالب كرم الله تعالى وجهه الكريم والأبناء الكريمين سيدين الشهيدين القمرين المنيرين النجلين الزاهرين الباهرين الطيبين الطاهرين سيدنا نبي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما ولهما سيدات النساء البطول زهرا فضل بدر خير الانبياء صلوات الله تعالى عليها وعليها وعلى والها وابنائها والأمين الشريفين المطهرين الناس سيدنا أبي عمارة حمزة أبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى سائر فرق الأنصار والمهاجرة وعلينا معهم جاهل التقوى وأهل المغفرة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم انصر من نصر دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه أجمعين وبارك وسلم ربنا يا مولانا واجعلنا منهم واخذل من خذل دين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين وبارك وسلم ربنا يا مولانا ولا تجعلنا منهم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى